هلا حبايبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعت لكم فيديو جديد. الفيديو اليوم عن فطورنا، الساعة 6:15، وهنا راح اقول لكم اليوم شنو فطورنا. هنا عندنا الخضرة، طبعا غسلناها مخلصيها وخليناها وطبعا خزة. وهنا عندنا الفواكه، وهنا عندنا فلفل والخيار والفلفل الحار. طبعا فطورنا المتواضع. هنا عندنا الزلاطة هم، هنا عندنا التمر والراشي هم حاضرينه، وهنا عندنا التمن والشعرية جاهز، ماما طبعا سويته. وهنا عندنا المرقة الباذنجان، وعندنا هنا اراويكم الشوربة. طبعا هاي الشوربة هم سويناها. اسعد طبق، لا تنسون اللايك والاشتراك.